السلام عليكم، اش اخباركم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم في صحة جيدة ان شاء الله بدون استثناء. عواشركم مبروكه. اليوم معروضين لدارنا لعند خويا ومراته، عيطوا علينا باش نمشيو نفطروا مجموعين ان شاء الله، انا وحنا وخوتنا ان شاء الله. وبغيت نخلط واحد الكيك، قلت والله كنشاركو معكم، واخا هو بمقادير بسيطة ولكن كيجي رطب البنات هشيش ما نقولش لكم، والمنظر ديالو كيشهي. ربما ديروه في الطبيله ديال العيد ان شاء الله ديالكم، علاش لا. ونصور معكم لقطات من غنكونوا نمشيو ونشوف، نصور معكم لقطات فطورنا ان شاء الله. يلا بقاو معايا. هنا البنات غادي نصاوب واحد الكيك كيجي خفيف وكيجي لذيذ البنات، غير بثلاثة ديال البيضات، وغنديروه ب les framboises. framboises راه وقتو هادي راه 5 دراهم، مازال راه زيت منهم انايا من هادو درتهم في العصير البارح. كاينين عندنا 3 ديال البيضات، عندنا كاس لاروب ديال السكر سنيده، كاس لاروب ديال الزيت، كاس ديال الليمون وجوج خمارات. وغادي نسمو بالقشره ديال الليمون كيف العادة البنات. غادي نديرو دابا واحد القبيصه ديال الملحة، 3 البيضات، قبيصه ديال الملح، وغادي ندير سكر. غادي نزيد واحد المعلقة ديال القشرة ديال الليمون مطحونه، نتوما نسمو باش ما بغيتو. كاس ديال الليمون، صافي. وغادي نبدا نزيد الطحين. صافي. هنا غادي نزيد 2 خمارات البنات، واحد المعلقة صغيرة ديال الخل، معلقه صغيرة ديال الخل،. صافي البنات، ال moule ديالي رانا دهنته بالزبده والطحين، رشيته بالطحين، وغادي ندير الكيك ديالي. وكيف العادة غادي نديرها في فران بارد البنات حتى طيب، ونرجع معكم باش نزينوها ان شاء الله. هي خرجتها من الفران البنات تبرد ونديموليها، عاد غادي نزينوها ان شاء الله. في كاسرونه غادي ندير واحد كاس كبير ديال الحليب، غندير واحد 3 المعالق ديال السكر سنيده، واحد sachet vanille، وغندير معلقه ديال crème pâtissière ونص. واحد sachet vanille، وغندير معلقه ديال crème pâtissière ونص. قلت لكم البنات معلقه ونص كبيرة ديال crème pâtissière. صافي وكنخلطوا كلشي. غادي نزيد واحد شوية ديال القشرة ديال الليمون اولا ديروا ديال الحامض. صافي غنديروا la crème فوق من البوطه. صافي البنات la crème هي وجدات، غادي نطفي عليها. صافي la crème ديالي راه وجدات. صافي البنات، هذه هي الطريقة ديال الكيك ديالنا، كيجي رائع البنات. ودابا نقطع معكم طريف باش تشوفوها من الدخلاني ديالها. صراحة هذا كيك كيتحط في الطبيله ديال العيد ان شاء الله ماوي، واخا المقادير ديالو راهم بساط ولكن المنظر ديالو رائع وكيشهي. وها هو الشكل ديالها البنات، شفتوا كتجي رائعة في المنظر وكتجي خفيفة بزاف. صافي البنات، هنايا خرجنا للشارع باش نشدو الطريق ان شاء الله للدار عندنا ان شاء الله يا ربي، الله يوصلنا على خير. ودخلنا سلمنا عليهم، لقينا مرات خويا مقاتله في الكوزينه، لقيناها موجده كلشي، بقاو غير شي لقطات خفافين البنات. هنا راه كانت هي كتصوب في les quiches، لقيتها مشرمله الكفتة، عمرتها انايا في هاد العويدات هادو. وبنتي هنايا كتخلل الشلاضه، دارت ليها التخليله ديالها وعمرت اتاي. انا كنشوي كفته غير هنايا فوق هاد la planche هادي. قالت لي نشعلوا الفاخر، قلت لها حيدي علينا ما خاصنا فاخر. وهذه طبيلتنا البنات، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا دارت سلطه، دارت جوج جبانات كبار، خلطات فيهم كلشي يا البنات. حنا كتعجبنا شلاضه في الفطور، كتخليك كتفاجي عليك كتخليك تفتح لك الشهية. هنا بسيطلات صغيورين عامرين بالدجاج وبهذا وباللوز و les crevettes، les cigares عامرين تا هما بالحوت. هاد les quiches هادو جاو رائعين البنات، عمراتهم بالكفته وب l'appareil وبال fromage، جاو زوينين. وهاد les mini tartes تا هما حلوين، جاو زوينين، عمراتهم بال dessert وال sole. والكفته خليناها في الكوزينة لحقاش الدراري باقي ما رجعوش من المسجد. ايوا التمر والشباكيه والبيض وما جاورهم والعواصر الجبن، داكشي اللي قسم الله كله تحط، الحمد لله والشكر لله. راه العين اللي كتاكل البنات مي كتحط، المهم غير بالقليل واحد يعمر طبيلته ويقادها، كتوليش كتشبع بلا سميتو بلا ما تاكل والله العظيم. ولما د الحباب ما كاينش ما حسن منها، باش ما لقى الانسان يسول على حبابو ويجمعهم في المناسبات، لانه راكم عارفين دابا الظروف البنات كيفاش دايرة، كل واحد دايه الدهاوي الدنيا. وصافي هنايا الوقفة د المغرب، وجاتنا الخبر ديال واحد جارتنا مسكينه عيانه، عيطوا على خويا هبط باش يعبر ليها la tension، لقاها مسكينه توفات. كان واحد الجو مؤلم، كنا فرحانين صراحة، ساعة تقلب الجو والله العظيم، مسكينه بقات فينا. صافي تا جات l'ambulance وصيفطها خويا، قال لهم ودي راه السيدة توفات، الله يرحمها ويجعلها من اهل الجنة. هنا العائلة صافي تجمعات، فطرنا كاملين، مشينا للمسجد، صلينا تراويح، رجعنا طلعنا عزينا دوك الناس ورجعنا في حالاتنا البنات. نتمنى الفيديو يعجبكم ويروقكم، ما تنسونيش ب les likes وبالتعاليق ديالكم الجميلة. هنا حدا الدار صافي رجعنا، الجو كان رائع.